هقول لك الطريقه اللي كنت بذاكر بيها في رمضان، وكنت بعرف ان انا اقفل ميد ترماتي. الثانويه العامه بتاعتي كانت في رمضان وجبت 93.5%. اتخرجت بامتياز من الكليه وتعينت معيد فيها وبعمل دراسات عليا دلوقتي. هقول لك كنت بعمل ايه. رقم واحد، حته ان انت تصحى بعد صلاه الفجر دي او لحد الفجر مش مربحه قوي او مش تفيدك قوي، لان انت عندك جامعه اصلا تاني يوم. طيب انا كنت بعمل ايه؟ انا كنت بنام عادي الساعه 1 بالليل او حاجه او الساعه 2، واصحى الساعه 6 او 7. بنزل اروح الجامعه بتاعتي، احضر كل محاضراتي كل السكاشن بتاعتي، اجي على الساعه 2 ونص 3 مثلا. لو انت عندك فول داي، انت اكيد مش كل يوم عندك فول داي، برجع انام لحد الفطار واقعد من الفطار اذاكر، واصلي التراويح طبعا في النص واقعد اذاكر. افتح بقى يومك لحد الساعه 2، عارف تاكل، عارف تشرب، عارف تمارس حياتك برضو الطبيعيه، في نفس وفي متنفس، لان المذاكره دي 99% منها مود. لو مودك تمام ودماغك تمام، ولو بس مودك كوبايه قهوه وعارف ان انت تشربها، هتذاكر وهتدغدغ الدنيا. لكن فكره ان انا اصحى اذاكر بعد الفجر لحد الصبح وارجع من الجامعه، ما انا دلوقتي في الجامعه انا خلاص بقى، جسمك اصلا معدل الاكل فيه والميه قليله، فانت مش عارف ان انت تركز. فلو عملت ده طول شهر رمضان، هتلاقي فيه بركه في الوقت بطريقه مرعبه. انا كنت بلقى الوقت فيه بركه بطريقه مرعبه. كنت بذاكر بعد الفطار حوالي 6 او 7 ساعات، تحسهم يوم كامل، والم فيهم كميات غير طبيعيه. تلاقي بقى عصاير بقى وحاجات كويسه بتعرف انها تديك طاقه على مدار اليوم. فاعتمد الموضوع ده، وإياك انت تعمل جداول. هبقى اتكلم في موضوع الجداول ده. موضوع الجداول ده مش مربح خالص وهيخسرك كتير، لا. شوف مودك جاي في ايه وذاكر، بس تحاول تظبط مودك ان انت تلم كل المواد.